يوئيل. الفصل 1. قول الرب الذي صار إلى يوئيل بن فتوئيل. 2. اسمعوا هذا أيها الشيوخ وأصغوا يا جميع سكان الأرض. هل حدث هذا في أيامكم أو في أيام آبائكم؟ 3. أخبروا بنيكم عنه وبنوكم بنيهم وبنوهم دورا آخر. 4. فضلة القمص أكلها الزحف وفضلة الزحاف أكلها الغوغاء وفضلة الغوغاء أكلها الطيار. 5. اصحوا أيها السكارى وابكوا وولولوا يا جميع شاربي الخمر على العصير لأنه انقطع عن أفواهكم. 6. إذ قد صعدت على أرض أمة قوية بلا عدد أسنانها أسنان الأسد ولها أضراس اللبوة. 7. جعلت كرمتي خريبة وتنتي متهشمطا قد قشرتها وطرحتها فابيضت قضبانها. 8. نوحي يا أرضي كعروس مؤتزرة بمسح من أجل بعل صباها. 9. انقطعت التقديمة والسكب عن بيت الرب. ناحت الكهنة خدام الرب. 10. تلف الحقل ناحت الأرض لأنه قد تلف القمح جف المسطار ذبل الزيت. 11. خجل الفلحون والول الكرمون على الحنطة وعلى الشعير لأنه قد تلف حصيد الحقل. 12. الجفنة يبست واللتنة ذبلت. الرمانة والنخلة والتفاحة كل أشجار الحقل يبست. إنه قد يبست البهجة من بني البشر. 13. تنطقوا ونوحوا أيها الكهنة والويلوا يا خدام المذبح. ادخلوا بيتوا بالمسوح يا خدام إلهي لأنه قد ائتنع عن بيت إلهكم التقديمة والسكب. 14. قدسوا صوما نادوا باعتكاف. اجمعوا الشيوخ جميع سكان الأرض إلى بيت الرب إلهكم واصرخوا إلى الرب. 15. على اليوم لأن يوم الرب قريب يأتيك خراب من القادر على كل شيء. 16. أما انقطع الطعام تجاه عيوننا الفرح والابتهاج عن بيت إلهنا. 17. عفنت الحبوب تحت مدرها خلت الأهراء انهدمت المخازن لأنه قد يبس القمح. 18. كم تئن البهائم هامت قطعان البقر لأن ليس لها مرعى حتى قطعان الغنم تفنى. 19. إليك يا رب أصرخ لأن نارا قد أكلت مراعي البغيات ولهيبا أحرق جميع أشجار الحقل. 20. حتى بهائم الصحراء تنظر إليك لأن جداول المياه قد جفت والنار أكلت مراعي البرية. الفصل 2. 1. اضربوا بالبوق في صهيون صوتوا في جبل قدسي ليرتعد جميع سكان الأرض لأن يوم الرب قادم لأنه قريب. 2. يوم ظلام وقتام يوم غيم وضباب مثل الفجر ممتدا على الجبال. شعب كثير وقوي لم يكن نظيره منذ الأزل ولا يكون أيضا بعده إلى سن دور فدور. 3. قدامه نار تأكل وخلفه لهيب يحرق. الأرض قدامه كجنة عدن وخلفه قفر خرب ولا تكون منه نجاة. 4. كمنظر الخيل منظره ومثل الأفراس يركضون. 5. صارف المركبات على رؤوس الجبال يثيبون. كزفير لهيب نار تأكل قشا كقوم أقوياء مصطفين للقتال. 6. منه ترتعد الشعوب كل الوجوه تجمع حمرة. 7. يجرون كأبطال يصعدون السور كرجال الحرب ويمشون كل واحد في طريقه ولا يغيرون سبلهم. 8. ولا يزاحم بعضهم بعضا يمشون كل واحد في سبيله وبين الأسلحة يقعون ولا ينكسرون. 9. يتراكضون في المدينة يجرون على السور يصعدون إلى البيوت يدخلون من الكوى كاللص. 10. قدامه ترتعد الأرض وترجف السماء الشمس والقمر يظلمان والنجوم تحجز لمعانها. 11. والرب يعطي صوته أمام جيشه إن عسكره كثير جدا فإن صانع قوله قوي لأن يوم الرب عظيم ومخوف جدا فمن يطيقه.
12 ولكن الآن يقول الرب ارجعوا إلي بكل قلوبكم وبالصوم والبكاء والنوح. 13 ومزقوا قلوبكم لثيابكم وارجعوا إلى الرب إلهكم لأنه رؤوف رحيم بطيء الغضب وكثير الرأفة ويندم على الشر. 14 لعله يرجع ويندم فيبقي وراءه بركة تقدمة وسكيبا للرب إلهكم. 15 اضربوا بالبوق في صهيون، قدسوا صوما، نادوا باعتكاف. 16 اجمعوا الشعب، قدسوا الجماعة، احشدوا الشيوخ، اجمعوا الأطفال وراضعي الثدي، ليخرج العريس من مخدعه والعروس من حجلتها. 17 ليبكي الكهنة خدام الرب بين الرواق والمذبح ويقول اشفق يا رب على شعبك ولا تسلم ميراثك للعار حتى تجعلهم الأمم مثلا. لماذا يقولون بين الشعوب أين إلههم؟ 18 فيغار الرب لأرضه ويرق لشعبه. 19 ويجيب الرب ويقول لشعبه أنا مرسل لكم قمحا ومستارا وزيتا لتشبعوا منها ولا أجعلكم أيضا عارا بين الأمم. 20 والشمال وأبعده عنكم وأطرده إلى أرض ناشفة ومقفرة، مقدمته إلى البحر الشرقي وساقته إلى البحر الغربي فيصعد نتنه وتطلع زهمته لأنه قد تصلف في عمله. 21 لا تخافي آيتها الأرض، ابتهجي وافرحي لأن الرب يعظم عمله. 22 لا تخافي يا بهائم الصحراء فإن مراعي البريات تنبت لأن الأشجار تحمل ثمرها اللتنة والكرمة تعطيان قوتهما. 23 ويا بني صهيون ابتهجوا وافرحوا بالرب إلهكم لأنه يعطيكم المطر المبكر على حقه وينزل عليكم مطرا مبكرا ومتأخرا في أول الوقت. 24 فتملأ البيادر حنطة وتفيض حياض المعاصر خمرا وزيتا. 25 وأعاود لكم عن السنين التي أكلها الجراد الغوغاء والطيار والقمص جيشي العظيم الذي أرسلته عليكم. 26 فتأكلون أكلا وتشبعون وتسبحون اسم الرب إلهكم الذي صنع معكم عجبا ولا يخزع إلى الأبد. 27 وتعلمون أني أنا في وسط إسرائيل وأني أنا الرب إلهكم وليس غيري ولا يخزع إلى الأبد. 28 ويكون بعد ذلك أن أسكب روحي على كل بشر فيتنابأ بنوكم وبناتكم ويحلم شيوخكم أحلاما ويرى شبابكم رؤى. 29 وعلى العبيد أيضا وعلى الإماء أسكب روحي في تلك الأيام 30 وأعطي عجائب في السماء والأرض دما ونارا وأعمدة دخان. 31 تتحول الشمس إلى ظلمة والقمر إلى دم قبل أن يجيء يوم الرب العظيم المخوف. 32 ويكون أنا كل من يدعو باسم الرب ينجو، لأنه في جبل صهيون وفي أورشليم تكون نجاة، كما قال الرب، وبين الباقين من يدعوه الرب. الفصل 3. 1 لأنه هو ذا في تلك الأيام وفي ذلك الوقت عندما أرد سبي يهوذا وأورشليم 2 أجمع كل الأمم وأنزلهم إلى وادي يهوشافط وأحاكمهم هناك على شعبي وميراث إسرائيل الذين بددوهم بين الأمم وقسموا أرضي 3 وألقوا قرعة على شعبي وأعطوا الصبي لزانية وباعوا البنت بخمر ليشربوا. 4 وماذا أنتن ليصور وصيدون وجميع دائرة فلسطين؟ هل تكافئونني عن العمل أم هل تصنعون بي شيئا؟ سريعا بالعجل أرد عملكم على رؤوسكم. 5 لأنكم أخذتم فضتي وذهبي وأدخلتم نفاسي الجيدة إلى هياكلكم. 6 وبعتم بني يهوذا وبني أورشليم لبني الياوانيين لتبعدوهم عن تخومهم. 7 أنذا أنهضهم من الموضع الذي بعتموهم إليه وأرد عملكم على رؤوسكم.
8 وأبيعوا بنيكم وبناتكم بيد بني يهوذا ليبيعوهم للسبائيين لأمة بعيدة لأن الرب قد تكلم. 9 نادوا بهذا بين الأمم، قدسوا حربا، أنهضوا الأبطال، ليتقدم ويصعد كل رجال الحرب. 10 اتبعوا سكاتكم سيوفا ومناجلكم رماحا، ليقل الضعيف بطل أنا. 11 أسرعوا وهلموا يا جميع الأمم من كل ناحية واجتمعوا، إلى هناك أنزل يا رب أبطالك. 12 تنهض وتصعد الأمم إلى وادي يهوشافط لأني هناك أجلس لأحاكم جميع الأمم من كل ناحية. 13 أرسلوا المنجل لأن الحصيد قد نضج، هلموا دوسوا لأنه قد اتلأت المعصرة، فاضت الحياض لأن شرهم كثير. 14 جماهير في وادي القضاء لأن يوم الرب قريب في وادي القضاء. 15 الشمس والقمر يظلمان والنجوم تحجز لمعانها. 16 والرب من صهيون يزمجر، ومن أورشليم يعطي صوته فترجف السماء والأرض، ولكن الرب ملجأ لشعبه وحصن لبني إسرائيل. 17 فتعرفون أني أنا الرب إلهكم ساكنا في صهيون جبل قدسي، وتكون أورشليم مقدسة ولا يجتاز فيها الأعاجم فيما بعد. 18 ويكون في ذلك اليوم أن الجبال تقطر عصيرا والتلال تفيض لبنا وجميع ينابيع يهوذا تفيض ماء ومن بيت الرب يخرج ينبوع ويسقي وادي السنط. 19 مصر تصير خرابا وأدوم تصير قفرا خربا من أجل ظلمهم لبني يهوذا الذين سفكوا دما بريئا في أرضهم. 20 ولكن يهوذا تسكن إلى الأبد وأورشليم إلى دور فدور. 21 وأبرئ دمهم الذي لم أبرئه والرب يسكن في صهيون.